فيجاني يفتري على الشيخ إحسان إلهي ظهير. هو إلهي إحسان إلهي ظهير العدو اللدود للشيعة الذي كتب كتابه وألفه في هذا، يقول: وليس بيننا وبينهم لا نختلف في أصول الدين ولا في فروعه إلا في أصول الإمامة. هذا كلامه. إحسان إلهي ظهير المتعصب ضد الشيعة يقول حرفيا: ولا نختلف معهم لا في التوحيد ولا في النبوة ولا إلا في الإمامة. وهذا الحقيقة في الواقع، ما اختلفنا إلا في الإمامة. وأصول الدين عند الشيعة معروف وفروعها معروفة، فكيف الآن يحب يلفق ب19 الدين فالسنة. ذكر الدكتور أحدهما لا أذكر من هو منهما ذكر عن إحسان إلهي ظهير أنه قال: لا نختلف مع أهل السنة لا في التوحيد ولا في النبوة ولكن في الإمامة فقط، ولم يعزو هذا القول. وإحسان إلهي ظهير يكفر الشيعة قاطبة تقريبا ما عدا الزيدية، فهذا القول باطل على إحسان إلهي ظهير. هو يثبت في كتابه أنهم يقولون بتحريف القرآن ويكفرهم، فكيف يقول مثل هذا الكلام؟ أرجو أن يذكر المصدر الذي نقل منه مثل هذا الكلام. كذلك يقول